السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة تاويل داري مع فتيحة. اليوم ان شاء الله نشارك معكم الخدمة اللي خدمتها في القناة كاملة، خصوصا للاخوات اللي كتبوا لي علاش كتكثري من الخضر. تفرجوا في الفيديوهات وشوفوا شنو كاين. انا علاش كثرت من الخضر؟ لانني كندير الرشمه كل رشمه وكندير عليها فيديو، ودروكا غنشارك معكم التشكيلة ديالي اللي خدمتها في القناة من الاول حتى الاخر. بسم الله على بركة الله. اول حاجة انا في القناة الاولى ملي بديت ما بديتش ب la nappe. المهم la nappe انا شاركت معكم هادي، درت عليها فيديو، هادي فيديو، وحتى التلوين فيديو، وهادي حتى هما درت عليهم فيديو. المهم ها la nappe هو هذا، انا نسرحو بالسريبتات ديالو 6. ها هو la nappe بسريبتاتو 6، ياك درتهم انا شوية طوال، ما درتهمش مربعين على حسب الثوب اللي حكم عليا. بالنسبة la nappe مترو، مترو ونص في مترو ونص جا مربع. الاخوات اللي تيسولوا على la nappe، انا درتو متر ونص في متر ونص. الا كانت الميده كبيرة غتزيدي. هادي اول حاجة. ثاني حاجة سربيته الحنة، هي راه فيها كل شيء. هاد الفيديو ديال سربيته الحنة راه فيه كل شيء، فيه حتى كيفاش تخدمي الخوخه، وفيه حتى الفصاله ديال المخيدات، وكاين فيديو خاص لهادو كيفاش تيتخدموا. ها هما هاد الثاني ياك cache-plateau بسريبتاتو، هادو راه دايرة عليهم فيديو. اللي بغى الطريقة ديال السلان يدخل الفيديو ديال cache-plateau، وراه فيه كلشي، فيه الخدمة، فيه الفصاله، فيه عفوا فيه حتى كيفاش تسلي هادو، كيفاش تخدميهم. ها هو cache-plateau بسريبتاتو 6، ها هما. انا غادي نسرحهم لكم في cache-plateau. وفيه حتى هذا المقروطه، راه شحال من وحده سولتني على المقروطه كيفاش تتخدم. راه تيبانوا لكم هاد اللوان هادو، راه حطيت فيه ليبره صدات ليا هنايا. الابره ما خاصهاش تحط في الثوب. هذا ديال اتاي، cache-plateau خاص باتاي، بالسربيته ديال بلاطو وبالطغطيه الصينية ديالو، ها هي، وبالبراد ديال البراد. هذه يد البراد وهذا فراش البراد. هذا الشيء علاش انا كثرت من اللون الاخضر، لان هذه درت فيها 3 الفيديوهات ولا مع 4. هذه درت فيها فيديو، القبيبة درت فيهم فيديو، la nappe حتى هو درت فيه فيديو، كل حاجة درت فيها فيديو. بالنسبة للخيط، الخيط ديال الجراره ديال 2 دراهم. بالنسبة للفتله راه ما درتش الفتله، واللي بغى يخدم هذا الشيء غيدير، الا كان الثوب غليظ يدير الخيط على 4، والا كان الثوب رقيق يدير الخيط على 2. واحسن نصيحة، انسان اللي بغى يدير شي تشكيله بحال هكا لدارو يشري الفتله. الفتله كتعطي واحد اللمعان وكتعطي واحد المنظر زوين. نشارك معكم التشكيلة ديالي كيفاش تنحطها. في الحقيقة هادشي راه خاصو يكون في اي دار. هادي بلاطو ديال اتاي، هادي السربيته ديال اتاي، البراد، حطوا يد البراد الفراش ديالو، والطغطيه ديالو. هادي دابا ensemble تشكيله، هادي كتباع دابا بوحدها، تشكيله بوحدها كتباع بحال 4 القطع، 2 ديال البراد و2 بالنسبة لي انايا هاد سميتو هاد ensemble هادي خدمة الليد والثوب بالنسبة لي انا 6000 ريال، هذا هو الثمن ديالها. الا جاتو غالية راه يجرب خدمة الليد وخدمه العينين، لان خدمة الليد راه ماشي هي خدمة الماكينة. هذا ensemble خاص باتاي. غنجيبو. L'ensemble اللي خاص بالقهوه. الثانيه، التشكيلة الثانية هي cache-plateau. هذا راه مشاركة معكم الطريقة ديال السلان. هادو حنا قلنا الثمن ديالهم، هادو تقريبا تيجيو 3000 ريال. حنا قلنا هذاك 6000 ريال لان فيه قطعات كبار، وكنقول كنأكد عليها الرشمه اللي تتحكم على الثمن. هاد الرشامي خفاف 3000 ريال. الا زادت الرشمه غليظة وكبيره، قد ما زادت قد ما زاد الثمن. بالنسبة للتشكيله الثانيه، انا هادشي كامل علاش الاخوات قالك كثرتي من الخضر؟ تبعوا الفيديوهات وتبعوا القناة من الاول وشوفوا علاش. المهم الاخوات اللي متبعيني، راه الرشمه اللي بغاوها راه كنطرزها لهم، كنديرها لهم. هذا ديال القهوه، هذا تقدري ديريهم حتى الاتاي، ما كيحتكرش غير على القهوه، اتاي العصير ما كيحتكرش على القهوه. المهم انا تيعجبوني انا هاد الكيسان، كاينين كيسان ديال العصير تيجيو زوينين. انا الزربه نتوما ليكم سميتو لكم الاختيار تقادو تصاوبوا. بالنسبة لهاد السرابت هادو راه كيجيو فيهم 17 سنتيم. بالنسبة ل cache-plateau غتعبري البلاطو اللي عندك، انا ما عرفتش هذا شحال عندي فيه، بلاطو كبير ولا صغير، تعبري وتفصلي. جبت هاد الكيسان هادو ديال العصير، حتى هما تيجيو فيهم هاد السريبتات هادو. شو الطريقة تيجو غزالين، تيجو زوينين ما شاء الله، تيعطيو واحد المنيضر زوين، منيضر تسوقي به الميده ديالك، تيجي داكشي زوين. ها هما الفيديو الاول درت معكم بحال هادو في الزرق، ودابا درتهم لكم هذا كيسان ديال العنبه عاديين ديال الاتاي، ولكن هذا تيدار لكلشي، العصير، القهوة، الاتاي، تيجي المنظر ديالهم زوين. ها هما تيجيو زوينين. بالنسبة للسربيته ديال الحنة اللي شاركت معكم قبل، هي ملي تتسالي منها العروس تتستعملها بشي حاجة اخرى. بالنسبة ليا انا راه دايرة نفس الرشمه ونفس الخدمة، تقدري تغطي بها بحال هكايا. هذه تاني ثمنها بوحدو حيت هي عامرة. علاش قلت لكم باش ما تزادت الخدمة باش ما تزاد الثمن، تقدري تغطي بها. وبالنسبة للمخيدات هادو انايا تنشدهم تنحطهم فوق ال coiffeuse ديال بيت النعاس، تيبقاو عندكم تمايا ديكور فوق الكاتري فوق ال coiffeuse. المهم تيبقاو هادو تيتكار عندكم. حنا جبدنا غير درت هاد الفيديو على قبل اللون الاخضر وعلى قبل هاد السربيته ديال الحنة شنو اش كدير. بالنسبة لهاد الرشمه هادي راني حاطاها في المنتدى وعندي في الفيسبوك. هاد الرشمه هادي كدار في القفاطن، حاطه الرشمه عندي في الفيسبوك، دخلوا للفيسبوك تاويل داري مع فاتحة وغتلقاوها تمايا. اللي بغات تهزها راه فيها العبار مضبوط، الا بغيتي ديرها في القفطان او لا بغيتي ديرها في الجلابه، فيها العبار مضبوط ما بين الرقبة وحتى داك سميتو نص طوق. بغيتي ديرها نص طوق ديريها، بغيتي تهبطيها حتى لتحت بالقفطان كتجي غزاله. هادي انا درتها في هاد السربيته، دخلت عليها هاد الخوخه حتى هي راه كاينه في القناة الخدمة ديالها والتلوين حتى هو ديالها. الفيديوهات الجاية ان شاء الله غادي ندير التطبيق ديال هادشي، غنديرو في الجلابه، في الجلالب وفي القفاطن باش تشوفوا كيفاش حيت هادشي كلشي اللي كاين هنا، هاد الرشامي اللي كاين في هاد التشكيلة راه كتجي حتى في اللبس، في الجلالب وفي القفاطن. غادي نشاركها معكم ان شاء الله. نتمنى يعجبكم المحتوى ديال الفيديو، ديروا j'aime، ديروا اشتراك للقناة باش يوصلكم كل جديد، وشكرا على المشاهدة.